মঙ্গলাটা ঈদগাহ ময়দানে ভরপুর লোক আছে। হ্যাঁ, কেউ দোয়া খেয়ার করবে না, সবাই ব্যস্ত। ওয়াজিব الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر لله الحمد الحمد لله الذي جعل لكل أمة منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام وعلم التوحيد وأمر بالإسلام الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر لله الحمد ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي هدانا إلى دار السلام صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين قاموا بإقامة الأحكام وبذلوا أنفسهم وأموالهم في سبيل الله فيعلمهم من كرام وسلم